ابراهيم دياز عطاني افضل اداء فردي شفتو لاعب مغربي في دور مجموعات كاس افريقيا. من غير لوكمان نيجيريا ما كاينش شي لاعب في هذا الكان مقدم اداء احسن من ابراهيم. افضل لاعب في المنتخب وافضل لاعب في دور المجموعات، وكاع داكشي اللي كيدير في ال terrain كياكد هادشي. بديك العشرة في ال tenue غتلقى الحركية ديالو، غتلقاه كيدير الفرق، كي éliminer les joueurs، كي déséquilibrer الخصم، كي combiner مع صحابو ويقلب على ال une-deux، على les triangles، كي provoquer les fautes، وحاسم بشكل كبير قدام الشبكه. ومع خديتي جوج بيوت من اللعب مفتوح وجوج بيلانتيات. واخد la confiance، كيلعب بمسؤوليه، ما كيخافش وما كيتخباش، هاز المنتخب على كتافو، مرتاح، ديما ضاحك، متواضع مع صحابو، impliqué في كاع les actions، كتحس بيه عايش مزيان مع ال groupe، مع ال staff ومع الجمهور. اسمح لي، انا fan وفعلا فرحان وعاجبني بزاف داكشي اللي كيدير ابراهيم واللي كي dégager. après انا عارف باللي من دابا الفوق كاس افريقيا جديدة تبدا، الادوار الاقصائية القضية تكون صعيبه، الخصوم يكونوا اقوى، اكيد غادي يساينوه، يلعبوا عليه وغادي يردوا معاه البال. ولكن حتى لدابا داكشي اللي شفناه من هذا الولد واعر وكافي باش نزيدو نطمعوا فيه اكثر واكثر.